في بالك اللي توا تنجم تعرف شكون يدخل ديما ل profil ك وزعما زعما من اللي بعيد لبعيد وماش في باله ماكش باش تفيق بيه. OK، تبعني نوريك كيفاش تعرفوا الشخص هذايا ويتفضح امره، باز باش يطلع لك l'ex معناها. OK، تبعني نوريك كيفاش تعرف. قبل هذايا abonné كان ماكش عامل لي، نقرتين على الشاشه، ضغط على ال flèche هذايا، اعمل اعاده النشر باش ما تضيعش الفيديو. OK، نبداو بتيك توك، تمشي لخانه البحث وتكتب profile view filter. باز فما شكون باش يكتبها لكم في commentaire. OK، تعمل هذايا وتجيك هذه اول واحده، اول filtre profile view. OK، تنزل عليه لهنا هكا. فضحني تليفون، سامحوني. به لهنا هكا باش تجيك هذه كيما البصمه. OK، اول حاجة تحط الوقت 60، بعد تنزل هنا هذه كانك باش تصور وتبقى نازل على البلاصة اللي فيها نتاع البصمة هذه. OK، تنزل هكا لين تحبس وحدها، c'est bon. هكاك باش يعطيك شكون اكثر وحدين دخلوا profil ك وينسنسوا عليك. تنساش باش تحتفظ بالفيديو باش ما تضيعوش وتبقى تفركس عليه. وبالطبيعه تحب تهبطوا الفيديو عندك، تعمل pause من هنا وتنزل على هذه هكا. هذه كانك باش تصور وتبقى نازل على البلاصه. وتعمل suivant. OK، وتمشي تكتب الهاشتاج والعنوان نتاعك كالعاده. ما تنساش باش تحط ال haute qualité هذه، ما تنساش باش تفعلها. OK.